الحمد لله بسم الله توتوريال جديد مع dialectuto.com. بالنسبة للتوتوريال غادي نصاوبو اون ايماج داريير بلان انطلاقا من ان افي دو تكست. فأول شيء غندير فيشي نوفو. بالنسبة للبارامتر بريديفيني غادي ننزل لو ويب لا تاي غادي ننزل 1280 على 1024. اوكي بهذا الشكل. تابولاسيون باش يتافيشاو لي باليت. كونترول موان باش نريدوي لا زون دو ترافاي. لا كولور ديال لو كالك اريير بلان هنا ما غاديش ننزل لو نوار ولكن غادي ننزل غير اون كولور في هاد لي زونفيرون ديال لو نوار تكون قريبه لو نوار بحال هكا. هنايا بانت لي مزيان. اوكي بو دو بانتور غادي نلون كاع الاشياء. غندوبليكي لو كالك اريير بلان ونابليكي عليه ان فلتر. نمشي المنيو فلتر غالري دو فلتر وهنا غادي نابليكي عليه لو فلتر غران فوتو. ملاحظه لو فلتر غران فوتو كاين في وسط لا فامي ارتستيك. غران فوتو بالنسبه لي فالور غران غادي نخلي 3 زون كلير 0 l'intensité 0. اوكي بهذا الشكل. غادي نقص لوباسيتي ديال لو كالك اريير بلان كوبي نرجعو 50 بحال هكا. نمشي نكتب لوتي تكست نكتب مثلا دياليكتوتو او يمكن لكم تكتبوا اي شيء بغيتو. فهنا فقط كليك ما تيبان والو. غادي نافيشي غادي نزيد في لاطاي ديال البوليس دياليكتوتو بحال هكا. دوب كليك نعطيه une couleur blanche. غادي نزيد نكبر لا طاي ديالو بحال هكا مزيان. بالنسبه للبوليس اللي كتبت بها دياليكتوتو هي البوليس ميرو. ما كايناش ملاحظه ما كايناش في وسط فوتوشوب. يمكن لكم تيليشارجيوها في لو سيت dafont.com. فقط في زون دو ريشيرش كتبوا ميرو وهنا عندكم لا بوليس ميرو تيليشارجي. اون فوا تيليشارجيو لا بوليس تديزيبيو لو فيشي دوب كليك. هنا تسيليكسيونو لي دو فيشي بوطون droit ومن بعد عندكم انستالي. فمن بعد يمكن لكم تخدموا بها في وسط فوتوشوب. هنا كتبت دياليكتوتو. دوزيام شوز هو نكتبوا هاد لو تكست اللي عندي هنايا. كاين دو ميثود. ملاحظه لا بروميير ميثود خاصه فقط فوتوشوب سي 6 غادي نشرحها. تنجي لوتي تكست ونطلق من لوتي تكست. ملاحظه تنرسم مستطيل بحال هكا كما تيبان عندكم. يعني هاد المستطيل باش رسمتو بلوتي تكست. هنا في لاطاي غادي نعطيه 11 ونمشي منيو تكست. وشنو عندي ان جينيراتور دو تكست كاين في وسط فوتوشوب سي 6. ملاحظه ما كاينش في سي اس 5 الى غير ذلك كاين فقط في سي 6. كليك تيجينيري لو تكست. فغندير كوبي كولي سيليكسيوني كاع هذا كوبي بحال هكا كونترول سي كونترول في غير باش نحط لو تكست هنايا. هنا سي بون. هنا بالنسبه اللي ما عندوش فوتوشوب سي 6 ماشي مشكل يدخل فقط الانترنت لو سيت او يكتب في جوجل لوريم ابسام وهنا سي ان جينيراتور دو تكست. ولافونتاج اللي فيه عندكم بليزيور لونغ. فباش نخدم به فقط تنسيليكسيون باراغراف بوطون دروا كوبي ومن بعد تنكولي في المكان اللي بغيت. نكاشي هاد الاشياء. غادي نرجع بالنسبه لو تكست هذا اللي عندي هنا غادي نكاشي نافيشي. غادي نبيكسيليزي لو تكست. انا غادي فقط الخاصيه ديال لو تكست اللي كايماج نكاشي وغادي نرجع لو سيت او لو تكست دياليكتوتو. فكونترول ومن حيت يديم كونترول نحط الكورسور في وسط لو تي في وسط لا فينيات. لاحظوا تيتبدل الشكل ديالو لي في مي غادي نكليكي بحال هكا. شنو تيوقع تيسيليكسيوني لو مود دياليكتوتو تيدير اون سيليكسيون. كاشي عندي اون سيليكسيون نافيشي لو كالك هذا اللي فيه لو تكست وغادي ندير كالك نوفو. وهنا لاحظوا كالك بار كوبي. ريزولتا انا تنتحصل على ان نوفو كالك وشنو فيه لو كونتوني اللي كان في وسط لا سيليكسيون اللي خديناها من هاد لو كالك اللي كاين هنايا. هذا غادي نسميه دياليكتوتو مثلا واحد حقاش غادي ندوبليكيه. وهذا غادي نسميه دياليكتوتو 2 بحال هكا. فغادي نكاشي دياليكتوتو 2 غادي نخلي غير لو 1. غادي قبل ما نقص لوباسيتي غادي نطبق عليه ان فلتر استيتيك سوفلوري. وهنا عندي ليفي غادي ندير سوفلوري وهنا غادي ننزل واحد دقيقه نتيستي بلا غوش او ننزل دروات. اوكي غادي نزيد ناكسونتي ليفي فقط فلتر. يمكن لكم تخدموا بالراكورسي كونترول اف ولا سوفلوري. هنايا نقص لوباسيتي ديالو واحد شويه او هنايا وصلت 45 ونكليكي على دياليكتوتو 2 غير باش يعطينا هاد ليفي. كونترول لي دو كالك سيليكسيوني وهنا ندير لا ليزون بيناتهم غير باش يبقاو مجموعين باش يمكن لي نديبلاسيهم كيما بغيت. فلا افيشيت هاد لو كالك
عندي هنايا لو كالك نزايد لوتي تاك هذا ديالك توتو 1 et le 2 نافيشي هاد لو كالك اللي عندي هنايا غادي نسميه تكست بحال هكا تي اكس تي ولا غادي نسميه باراغراف باش تكون السميه ديالو واضحه. فلو كالك باراغراف غادي نقص لوباسيتي ديالو ولاحظوا لي في تيبدا يبان لهنايا عطيتو 24 في لوباسيتي. غنجي لهادو غادي نهبطهم غير واحد شويه الفوق هذا نطلعو غير هنايا بحال هكا وباش يجي بحال هاد ليفي شنو غادي نعطي غادي نابليكي ليه ان ماسك دو فيزيون. نجي هاد باراغراف ابليكي ليه ماسك دو فيزيون ديغرادي لو نوار اي لو بلون. هنا ديغرادي غادي نفضل يكون ديغرادي لينيير وفقط هنا من الفوق من التحت غير بهاد ليفي نقلب على كونترول بلس بحال هكا مزيان وصلت هاد النتيجه. شنو بقى نزيد ليفي اللي عندي هنايا هاد يكون بحال بريون هاد لو تكست. فغادي نمشي وهذا غادي نسيليكسيوني دياليك توتو 2 دوبل كليك lueur externe. في لا lueur externe لو مود دو فيزيون غادي نخلي سوبر بوزيسيون. بالنسبه لا كولور غادي نعطيه اون كولور بلونش. نغروسي هنايا غادي ندفع واحد شويه ندير لو تيست بزاف غادي ندير 9 بحال هكا. لا تاي غادي نزيد في لا تاي غادي نبالغ مثلا 20-27 ولكن لوباسيتي بانت لي نقص لوباسيتي نوصلها مثلا 38 ولا بحال هكا مزيان. ombre portée produit غادي نقول ليه نورمال. لا كولور ديما غادي نبقى غير في لا كولور بلونش. لا ديستونس غادي نحيد لا ديستونس. بالنسبه للغروسي غادي ندفع واحد شويه. لا تاي غادي نزيد غير واحد شويه هنايا بحال هكا واحد. بالنسبه للونغل غادي نخلي بار ديفو 120 ولوباسيتي حتى هي غادي نخليها بحال هكا بانت لي مزيان هنايا. اوكي باش يكون عندي بحال هاد لي في غادي نزيد ان كالك غير هنايا غادي نسيليكسيوني لو كالك اريير بلان كوبي وناجوتي ان كالك غادي نابليكي فيه ان ديغرادي يعني ديغرادي كولور نوار اي بلون غادي يكون ديغرادي فورم راديال ونجلسها بحال هكا دياغونال من هاد الاتجاه هنايا سي بون. ولكن غادي نعطيه في لي مود دو كالك انكروستاسيون. ممكن ملاحظه من تعطيو انكروستاسيون يمكن لكم تعاودوا تيستيو مثلا لما بالكم ما جاتش بشكل ايجابي تعاودوا تيستيو حتى تلقاو ليفي اللي بان لكم مناسب. غادي نجي في الميليو هنايا بانت لي مزيانه. بقات لي شنو نزيد فقط هاد بتيت سيناتور لو سيت دوتو فورماسيون فيديو غراتويت اون دياليكت ماروكان. فبالنسبه لهاديك لا فراز يمكن لكم ديرها كوبي كولي غير من لو سيت. غادي نرجع لو سيت هنايا dialectuto.com في لا باج داكوي يمكن لكم تسيليكسيونيوها غير بحال هكا كوبيي نرجع للفوتوشوب غير هنايا لوتي تكست كليكي في هاد المكان كونترول في ندوب كليك ومن بعد نبدل لا تاي نديرها نمشي نحطها هنايا. une remarque les repères commentés point fort ديالهم لاحظوا ملي تنديبلاسي لوبجي تيبان لكم ان تري يقد ما يبان لكمش هاد لو تري عندكم. فلي repères commentés باش نافيشيهم او نكاشيهم فقط افيشاج افيشي وهنا شنو عندي repères commentés غادي نديكوشي ما بقاوش هادوك الخطوطه يبانوا باش ما بقات تكون شيء ماشي ايجابي تنبغيو نخدموا بهم باش افيشيهم افيشاج افيشي وهنا repères commentés يعني غادي نزيد دي روبير كومونتي في هذا المكان. كذلك غادي نزيد غير واحد لومبر هنايا لاسيوس ديالو غادي نزيد ان كالك جديد. بالنسبه للكالك جديد شنو غادي ندير فيه هنا لوتي لاسو. لوتي لاسو غادي ندير غير بشكل بحال هكا غير بهذا الشكل عشوائي هنايا نصبغو بالبيض ندير سيليكسيوني خدمت غير بالكلافيي ابليكي ليه ان فلتر اتينياسيون ان فلتر فلو او غوسيان ابليكي ليه لو فلتر بحال هكا اوكي نقص لوباسيتي كونترول تي ونصغر مثلا هذاك لو تري بحال هكا يعطيني بحال واحد لومبر مثلا بسيط زائد نزيد يبان قليل واحد شويه ما يبانش قوي هنايا. فهنايا وصلت النتيجه انني صوبت مثلا اون ايماج دارير بلون بهاد ليفي دياليك توتو ومن بعد بتيت سيناتور.